ويتما السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله يريقاكني مليح. نهارا اكم د شاركه خلاوست نسومو يتزت سبحان السومو بابيو تكفاران كيخدموا دير الشيخ دكفاران يتزت سبحان تورنت ممشيكا يتزت شي صباح الطاس وريجن مشي سي ديك الطريقه الناس نعطيكم تشارك الطريقينو يتزت الصباح كيخدي كاروز ما تكميك فريت نيخيك لي بات نيخيك بطاطا مش ماث خصاص تقم يكشر هذا عاود تزد سبحان شنيات نهارا وتزخ واش تجي فينو ديك سامبل وصافي غاري لي تخونش نسومو اقاث الساعه دخت خاص تحادي خمو مار زحمو ديس بوشو سنان مره ديس سنان تك خاص ديال لا سوفو سمو ها راه باش ديس سنان تحادى ثمين مره زعما شو سنان حيت شي مريت غير ما ديس شو ما سمو سنان غادا اخر سورتو ما راش شي حنجاني مزيانا ويحرى وخاشيتيني وقالنا سنيق بيجا ايوا خاص كيفو سامين مره زعما ما ديش شو سنان يقيق ما يديس الجن استكسخ شازي مرات فوز ديتي الشابو سنان تفك سنان سنتن ينينو في خديس شويت طريقه نسن عادي سامبلي دغيا نهار نعسد كلاوسات دغيا وتعزيق واش تجي فينو هادشي خيج الشيغاض كان السكر ديال الشيغاض ايغ شيغاض لا مينيو راه شيغاض تسيقنو نسقان بابي الومنيوم اسكراميين خاص سخر شيغاض دي دك كفاران يخنسرو سار حوايج باش ور سخنت صافي راه خاص تفخي يماسامين انا خاص نستفخمين مره على حسب مشحال يغاكنت يجو ماسوم 2 3 4 على حسب مشحال شو يخصن دابا نزيد المكازا التقاطون دايس 8 تيرين دايس 8 ماسا اساس كشوت نجمرح هذا سكشوت نحرو ابارشان رعتو على حسب رعتو غاشنت كوريجين من غاس من يازو ديزي كنش كاس نهار نعسس كرامين سامبل وتكومبليكي خشا لافي توالنت اي سامبل صافي كي عشت نحرو باشات شت نجمرح اسك شويه الخرقوم ديسني الصباح ياسك شويه نمشي سقان سكين جبيع يتزت سبحان دايسن يوصلني توق وسط هو من وخصوص هو من ما خصص كنت لاصوص سلا كريم فريش كنت لاصوص لا كريم فريش لاصوص لا كريم فريش يقصر ماني تزدي الصباح حيت نعرا زوغان كرامين سامبل ورات نانيت مريت هازونتاج ان كيخص لا كريم فريش جنتاي كومونتير غوي خاوذ سن كيخص لا كريم فريش حيت ديس نطاس الطريقه هطاس لي غوسيت نهارا نشامين ناس سامبل اسك خلي شويه تنزل شويه نشحرها شويه نسكين جبيها شويه الخرقوم اسك 40 يوزغ اختار من ديال الزيات دايس سيبولات دايس كلشي يخضر مروغاش نتشاوين كنت صغير مشى سقان المعكنوس نخرق صبانيخ شويه وهاد روست اقصخت ليمونت خاصك تيماصه من الليمون يتزد الطاس كسر مانين شحال ما كنتاس الليمون ويتزدي كيتسن يخصصنا تشن حمان غنتكسن تكفاران يخصصنا تشنت تفتس ندمنيا اضبون غدا خير توارنت وين قرمن غباره غدا خر وين اضبن شنين كوريجن لا سوسيس نيتك كوريجن ما مشي داسيتك غير تشارك ديكيش انت اسويت ما نهارا ماشي يقيخ وصافي طريقه حيت كوريجن الطريقه النص
هذيك لي فوي دو بازيليك باش سقان ثوريقين بازيليك والله يودري باش سقان سمازيغت نجحبق سامح نتايا ثوريقين نجحبق جا قيمت غالي شويه وقدتو حميد تزيزاوين تجي خنت متقخنت شي حاجه منين داز ديك سنتي الصباح ما راه غاش نت لي فوي دانات كنت خاص لي فوي دانات انا تزديك السومو تزديك السواطس وغاريشه لابيتو جات لي غالي انا توزغ وخو غاريشه تقضايه مي السومو تزديك 16 انات سوا توزغ نختار زيزافتني من تزيزافت احسن صافي خاصك شوت نصحطا لذيذه يتزديك الصباح ساسخ نخاس مرة روخا اد فسخ شي غدينا ممرض فسخ باش هذه قاردي يرحمو غدا اخر رفوا ناد ندير رفوا نشحمو نوفاران يخصصو داين نترقي في نوامن باش وتستينا منين السمو خمس نتقدامن تستين تورنت تقني جنتيبس وتقنبو تيبس نص السمو عاود ما مخمي قدمين تقدجن دي خصنا تقرين الطريقه نص السمو يتسطاس بحال تطاس شي تجي باي السمو خميتري يوا دي بلاصه نص يوا مليح خصو تني بوكمان هذه سوا قفارن امينون بابيوت ني خدي قرا دي شويه نزشت هذه قراص الخاضه باش سقاني قرعتو على الناس كلشي يتسد الصباح حتى سيك الشرده نش نهارا وين كري كاروز حيت كومبليكي خبوله في نهاراني غاسا فيت في امين وصافي حيت كرت ورات ما مش شازي ماري تيري عن خرخاضه تورنت باش نقر حوايج اناني تفعن يناس شازي ماري تفنو حر صافي نقارس نك شي حاجه سامبل موزغينه تنضاك فارن دغينا تنحارشتو لا في شارك غدي كيش انت سويت ما تمني ان شاء الله داش انت عجب تبلع خمينه هيك 5 نص صمت خاص بلع مليح لا صافي هادشي غادي نطبسينو فاران كيف تشتي غدوين غير دايس حيت الزخ هذا سي ماس بلان وين يحصى واذا استسنتشالي تخونشينا من هذا سنت بلا هادشي خرج نخدم غريضه صبحان تكريس كوش نخدم مني الصباح يتحك فاراني تخلو كزماني ما هكيت هذا صبحان ايوا خاص باللحم مليح باش وديتي في النوامان هادشي خرج نركس نوامان هذا استكر سادور شي غض فوالا باش هو يحرق نخينات صافي روخا فراني حما الجغت ماكسيموم يحما الجغت مني حما صاص دايس ولكن تاني خزخت شويه خزخت كوريج 5 مينوت 10 مينوت خزخ ايوا 20 مينوت جيوا على حسب خفاران مثلا نتاس ما تنقص نتاس فاران ما مشي كاع روخا ديك خاروز السياد خاروز خصها دي السياد 3 توراوين ما غاش نتر وقت جنت ما ذيقي مكواماني جنو زين تاع الساعات حايخطب 6 مزيانت قسنتني خاينت باش ما خصني كنت حايخت باش يستغيمي التماسم ديال روز تعرق شويه تمزوا وين دا كومبانيمون كيصغا كيسرمانني كيسكخاروز كيغاسن شويه نجمرح على حساب الذوق الفاصول مرح واخا وخدتو سيشا اتناني من بعد معليش الا ما نلقى التصويت فوق يعدل مش صاني كتنكس جيختي عارق شويه حتى رامي اذا استثنى ندير بسرين زعما تتسمون انت تقد كلشي اونصومبل تحرش نحيتي تعرق كلشي اونصومبل عروز ناقص ساعه ضغط على حساب شحال عائله غاشنط على حساب غيشن مرة 2 3 نقودن غير كيسانه مو 2 3 كاسي حد العنب توانا كيساني العنب كاسي حد الرز يعني نشقي 400 غرام من الرز حيت كيخ حاجه ناني تكيس كيخ بيتزا حيت غادي حنجانو سني تجيب السومو كيختي على حساب اني مقارن اني مزيان كاس البيتزا صافي عرق خاروزين هذه عرق مليح يقرب السرد
دزج تخصص هذا السياد في مليح هذه عرق هذه كعاميليزي حيت عروس خميتري تعرق حسن زي خميتري خميتري يعجن وعستري بوطي في النص ميك خدجا غاميين يتشتي في النص ناروز كاس شويه نحروب عشان شويه الخرقوم شويه نسكينجبان شويه النمرح كيف الناس كي خسر مني هي تعرق مليح كي عرفوا من هذون نختصروني من عشنط هذا صفار خاصو اختي موين نمشي سقان نهار بيع غاري يوزغ داي السيبولات داي البصرت ورا الطماطم تحلوشين داي سمام طماطيش يوزغ داي كلشي يتزدي الصباح يتعجب هي السخط الشرطات كيخوت الحوايج حيت تجي الصبحات كي تعرق مليح يخصص هذه عرق يخصصو يحرق شوها من ما توارنتي تزويغ جنت هذه زويغ يتحرش انت هذه زويغ باش انت ديال ساروس د سبحان هذا صفارخ شويه لاصوص الطوماطيش لاصوص الطوماطيش د سبحان الطاس وتجيبوز قلنا سمام الباكيات لاصوص نيت من زنديني دالي تعجبها الى مارك الطوماطيش النيدال حيت يجيبو دار سمام صافي غتحرش مليح عاوز هذا جوج هذه سو الطوماطيشين من بعد اسك شويه الزعفران غير الكولور وهم راه خصو تقنشا حيت الطوماطيش ديجا قديت السكر شويه من هاد المسكاد باش سقان جوز طيب دروست وها يتزدي الصباح سويت ماء اروزاميين صافي سينو قلت لك الشرده تزد سبحان الله تاسك السومو تعجبني الشرده السومو صافي قد كل سمخه من كومونسيت لنا ديريكتومون حيت كي خلا غوسات غابيد وطوال دغيا خصها هذه ودغيا هاد السوج دغيا سويني السمخه من هاسك شويه الفلفل قصت ورانت دروست لو بيمو دو كاين تورنت يتقاس وين ما يخضروس تيتي الشاشه نتي فطا سبحان مي ودا تيتقبودي قصت ميمي كاس دروست وهاي تيفس ياخذ سيجن تيفس وها صافي ادش غادي اسويت ما زاخ سوموني وفي اختي واسيتني كسروخه ايوا اما نجس كسوا داي صافي روح ندير فوا عاش نتخزنت مرات جنتي وزقاش ديال سوايع حرير يخصص هذيك قيميه عظم مي تغاتا فنتامين يسواي بالدر الكولور تحال انت في السي واحد السنتري هو صافي انت السمو دغيا يتننا حيت مرات جنت السموات جنت هذه مرات جنتي مويا طاسي خصها يتزخ تفوغاس بوطي في نص السمو عاوني مرة ثانية تسامني تغي ما يبود جاي تغي ما يسويا مني يجغما قباني وتفوز ما تشنتعوز يتزد يزهر امين اون بابيوت يزد سبحان الطست وانا تختي هو الصباح يتمني خداش انت عجبها سويت ما عجباش انت جنت يجام ابوني ما غوصت تيري فيها ما عجبناكم فيديوهات اذاكم تسروسي خايت ما سويت ما عمل مخرجه راس نيت زكوخت النسوه دائما راه خصهم ما يعجبكم براكم يعجب ماشي ضروري تخص تعمد راكم يعجب نشقى تشارك غادي كيدوم من تكغ لي غوسيتي تكري ثاوينوس روسي ختي تشارك غادي كيدوم بارطاجي غادي كيدوم من بعد كني ويك السنين من غادي نشلي فيديوهات سروسي خصني جوستي بليزير صافي تكخن على حساب بليزير تعجب هي تصور خاص تبارطاجي حيت التصن تنجري نقاطي بارطاجي ديك ناخ ما يسي ديجا زونت سروسي فيديوهات خمسه سقان نجي خاطر وجسترين دي يوتيوب باش مي غازون حاجه ني صراحه انت قلت لا غوسيت اي سنتيغير التصن تنجري ني قال جنخ غد لا غوسيت مزيانين نتمنى ان شاء الله داكم يعجبكم شي عيدكم سويت ما يسمع مرحبا بكم غوسات تيريفيا تفرحه خاطس ما غادي تفهم القناتينو ميتفخصو فهم تجي ما يجام تجي ما كومونتير عافاك انت سويت ما مره اذا يتجن كومونتير ايثما كنت انت جابي عافاك انت
صافي قيقت تبسين تا تستسخدي مع سامين سواش مع صومت نختناين نخ على حسب مشي ما حسابيش ماشي نتغير يعجب. صافي نقير دا روز نيت وانا تاع روز قيخت سامبل قيخت وذا يسبور خضاث قيخت كلاصوص الطماطيش ضرب سر وصافي حيت مهما ثاني تديستيني فين شويه تنينات هي تزت احسن مي وانا يبور وقت نغساوي نهارات قيخ سامبل وصافي سكرامو صافي. تمني راكم يعجب. فوالا تمني خاطر فيديو على فا يتمس ويتما باش تزام لا غوسيت ميمش تسقي قاعه قات ولا نمشي دوسي شي تحجيبه يسر منا مين نزان غبراء زبون غدا خير خاصنا مين توارنت رقوامي قيم خاصنا مين حمي تريت تسندي سبحان الطاس زعما هذا ستاني مش سقان الليمون حيت ينيني تزدي كيس الليمون صافي توارنت نمشي في واحد تكزد شنو ندير سبحان تمني هذاكم عجبن. بسم الله ميم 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 يزدي سبحان سامح ما يصوت سيت ما سويتما حيت تشارك كيدون باش نتقم ويغري نشا مرض زعما متاح المجازان يخار ماشي انت في مخصن تصغم نتقم تسندي سبحان. تمني هذاكم عجبني ان شاء الله ما عجبناكم وديتم شعافكم دعم ما يجمي جمي كومونتير بارطاجي فيديوهاتي نقول الاصدقاء وما عجبناكم اكو مني خورتنا ان شاء الله يتمسوا مع فيديو نانيت نجدد ان شاء الله بسلامه.